السلام عليكم اخويا، راه عندي اخويا واحد براشة برزطوني، راه خاصهم الحلوة راس العام، وراه قالوا لي باللي انت كتبيع احسن طورطه ديال راس العام. ومرحبا والف مرحبا. ولا كنتي باغي الحلوة ديال راس العام وراك جيتي للبلاصه اللي متخصصة في الحلوة ديال راس العام، وراه غادي نحمر لك الوجه ديالك مع العائلة. ونيت اخويا، راه داكشي اللي قالوا لي. وقول لي بعدا شحال الثمن؟ اخويا الثمن ما محدودش، كتبدا ب 100 درهم وكتسالي ب 500 درهم. اولا جات الصراحة 500 درهم راه بزاف عليا، انا راه غير درويش، صوب لي غير شي وحيده ديال 150 درهم. مرحبا، نصوب الخويا اللي بغى. عرفتي شنو؟ راه خلصني 150 درهم وسير واحد الساعة د المكانة ولا ساعتين ورجع تلقاها واجدة. مرحبا اخويا، هي الاولى هاك ها 150 درهم ديالك، واخا القضية عيانه ونفرحوا الوليدات اخويا غير مرة واحدة بعدا في العام. راه خويا وسير اخويا واحد السويعه واللي رجع. واخذ راحتك اخويا، بلاتي عليك وانا نعطيك ساعتين ونص كاع، غير المهم عنبيه بغيت شي حاجة مزيانه. وا غيسير كون هاني، وراه احسن طورطه غدي ديال 2026 هي هادي. ومضرا المعلم، وجدتي لي ديك الطورطه؟ هي واجدة، راه من الصباح وانا نتسنى فيك. يلا راه بالي بيا، خليني نمشي نفرح الدراري. مرحبا العزيز، اليوم تفرح ليا الوليدات. هاك اخويا ها هي احسن طورطه. انا نشوف الطورطه ديالك كيفاش دايرة. اشنو هاد الشيء هذا؟ انا وقيلا كيبان لي هادي غير بصاره ولا كذبت؟ بصاره؟ وسهلتي انت الطورطه ديال البصاره، وهذيك راه احسن طورطه في 2026. وعندك الحق اخويا، وبعد الناس كلهم كتعجبهم هاد الطورطه ديال البصاره. اللهم اخويا هاد الطورطه ديال البصاره وديك الطورطه ديال الشوكولاط، وكضرنا غير في مصارنا يا خويا، وسير الله يرحم لك الوالدين. بالصحة والراحة، وما تنساش تسخنها شي شوية. وكون هاني اخويا، وغادي ندير لها زيت العود ونزيدها شوية ديال الكمون وشوية ديال الحار.